عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم حبيت نعرف بروحي للناس اللي ما يعرفونيش ومازالوا كيف دخلوا في الريزو سوسيو نتاعي انستغرام فيسبوك يوتيوب. دونك انا اخصائيه في التغذيه، عندي ان كابيني بريفي دونك في العياده الخاصه نتاعي، عندي 20 سنه وانا نمارس في المهنه هذه اللي نموت عليها ونحبها. دونك جادور جو سوي باسيوني دو نوتريسيون. دونك à tel point اللي عملت ان سيت اون لين كيما يظهر لي سمعتوا بيه في الانستغرام حكيت عليه اليوم. جو بو فير لي كونسلطاسيون اون لين ا ديستانس. دونك للناس اللي ما ينجموش دايوغ سي لو كونفينمون توا جاي معناتها قد عندي عام وانا نحضر في السيت. سي اون بلاتفورم تري سوفيستيكي، سي اون انترفاس معناتها باهيه برشا، نجم معناتها نتصل بالناس في الخارج ولا في تونس. avec le confinement وين صعب دونك التنقل معناتها que ce soit في تونس ولا ailleurs. donc vous pouvez me joindre par le net sur mon site houdesai.com. donc تنجموا تتصلوا بيا اذا كان vous désirez d'avoir des consultations معناتها اللي يستحق الاستشاره في التغذيه والا دي كونساي بور بيردre du poids ولا pour راني جو سوي معناتها autant spécialisée dans les pertes de poids que dans les pathologies الكل. جو سوي diététicienne nutritionniste clinicienne دونك نجم نتلاها بالناس الكل. حبيت دونك نبشركم بالخبر هذايا على خاطر باش نقعد قريبه. en fait تقول عليكم عندكم une nutritionniste à la maison. la consultation en ligne c'est quoi? c'est d'ouvrir votre PC, de réserver et de la plage horaire اللي تساعدكم وانا نكون في الموعد. معناتها vous n'attendez pas في السال d'attente كيما مستنسين، ما تاخذوش ترونسبور، سي بلو فاسيل. ساعات ميم ينجم يساعد الناس اكثر من التنقل هكا للعياده ويقعد يستنى برشا، سورتو يتعداو في الوقت. هذه سي quelque chose d'exceptionnel. En général, dans les salles d'attente, on attend beaucoup. Belle consultation en ligne, tu cliques 2 minutes avant l'heure de la consultation. وقت السيسيون تتحل انا نكون موجوده تقول عليا بحذاكم في الدار. donc une nutritionniste at home c'est très bien. alors ينجموا يتصلوا بيا الناس الكل اللي يحبوا يعملوا ريجيم ليهم لصغارهم لوالديهم ولا بو بروندر كونساي. راهو جاكسبت اوسي معناتها باش الانسان يكون اكومباني كانه راجل يحب مرته معاه حاضره ولا المراه تحب راجل، ما ça ne me dérange pas du tout. كما قلت لكم c'est comme si vous avez une diététicienne à la maison, donc je peux répondre à vos questions. alors le but bien évidemment c'est de faciliter la chose ou le but c'est surtout d'atteindre ses objectifs. مش على خاطر on est confiné on est seul au monde. العكس اليوم الانترنت والتيلي ترافاي والتيلي كونسلطاسيون مشغوله باش نقعدوا ديما نساعدوا في بعضنا، مفتوحين لبعضنا، نعاونوا بعضنا باي طريقه. دونك انا جو سوي تري كونتونت اللي كنت افونغارديست خاطر والله لا كانت عندي نيه الكونفينمون كي عملت السيت اون ليني. اما بالزهر جي قد سي اون تكنولوجي انوفونت. انا فرحانه برشا اللي اون بو افوار اكسي او موند انتيي. دونك من اي بقعه من العالم نجموا نتصلوا ببعضنا. لي كونيكسيون سون فورميدابل. بربي اللي اتصل بيا في الايامات اللي فاتوا ولقى صعوبات راهو لا بلاتفورم ا ايتي كوريجي. ليكيب تكنيك وقفت معانا بالكدا حتى لين ولا un site performant. il n'y a plus aucun problème, ça se passe très bien, la connexion est formidable. bon, la consultation tire par webcam, donc c'est comme une téléconférence. نجم d'ailleurs نعطيكم des photos كيفاش معناتها نعطيكم des idées كيفاش انا نكون en consultation en ligne. Toutes les données sont sécurisées. معناتها هو كيفاش يصير الكونسلطاسيون؟ تدخل تلقى ان بوطون سي تري فاسيل تلقاو ايتاب. جو فوز انفيت دايوغ ا فيزيتي لو سيت ويب باش تفهموني اكثر، واللي عنده اي سؤال يتصل بينا. دونك لو مود امبلوا اي تري فاسيل اون برانسيب واضح على الاخر. سيتادير اول حاجه تلقى لو بوطون كونسلطاسيون تنزل عليه، من بعد تحل ان كونت bien sûr en sachant que toutes vos données personnelles sont strictement confidentielles. وتنجموا تقراو عندنا une charte les conditions générales يعني ما فما tout a été bien étudié باش تكونوا محميين من اي حاجه. Je vous rappelle aussi que le site est sécurisé, ultra sécurisé. donc aucun معناتها باش تقعد كاينك انت جيتني العياده معناتها حتى divulgation de aucun secret والا حتى identité. donc عندنا donc la consultation بعد تعمل الكونت نتاعك وبعد تختار تلقى ان كالندريي فما les horaires disponibles de consultation، تختار الوقت اللي يساعدك. Ensuite, tu as des paiements où je rappelle que nous passons aussi par une interface de paiement qui est très sécurisée. Donc, il n'y a aucun souci à se faire. Toutes les conditions générales, l'interface au point de vue paiement. Donc, بعد ما تعملوا الريزيرفاسيون
ويصير البايمون ultra sécurisé bien sûr. يجيكم وقتها باغ ايميل ان ليان، دونك نبعث لكم ان ليان اللي هو باش تحلوه وقت السيسيون اللي هو باش تصير فيها معناتها لا كونسلطاسيون. دونك تجيكم باغ ايميل une note comme quoi le rendez-vous a été fixé à telle date, que le paiement a été effectué et que tout va se dérouler dans l'ordre. Donc انا ما وصلت كلمتكم اليوم الا ما عملت beaucoup de tests avec beaucoup de personnes de partout dans le monde، الناس اللي نعرفهم واللي ما نعرفهمش. les choses se sont très bien déroulées. donc علاش ناكد ونعاود عليها، خاصة une première en Tunisie quand même و سي جينيال الا كان التكنولوجيا نتاعنا في تونس باش تقدموا باش نوليو نخدموا بالطريقه هذيك. évitons le contact en face à face pendant la période de confinement et profitons de la consultation en ligne. بون جاوني بعض التساؤلات، فما ناس قالوا لي كيفاش انت باش تعملوا لنا ريجيم واحنا ما نعرفوش قداش نوزنوا ولا كيفاش ميزان. انا نذكركم اللي الاهميه في الكونسلطاسيون ديتيتيك يعني في الاستشاره حتى للناس اللي يجيوني للكابيني في اللقاء الاول هو سي فغي ناخذوا لي دوني الكل معناتها تابعين الانسان، ماهوش الوزن هو اللي باش يكون معناتها الحاجز بيناتنا. يعني انت تنجم توزن روحك في الدار، انا اللي نسحق له اكثر هو لو تور دو تاي، لو تور امبيليكال اي سورتو لو جورنال اليمونتير. انت شنو تاكل؟ انا بالاكسبيريونس نتاعي نجم نقول لك بالماكله اللي انا نعطيها لك قاعد تذوب في الشحم والا لا. يعني مانيش احنا باش نجربوا بعضنا، انا عندي خبرة كبيرة نعرف اليوم أنا هي الماكلة اللي ذوب الشحم حتى لو كان ما شفتكش. باغ كونطخ احنا باش نتراو بالكاميرا وباش تعطيني لو تور دو تاي وباش تبعثوا لي جورنال اونتر بارونتيز. انا باش نقعدوا نعملوا دي سويفي، دونك المتابعة باش تتم كيما في العيادة. يعني كل أسبوع نبعث لكم يعني ان جورنال اليمونتير تعملوا لي كل أسبوع، اللي يحبوا كل أسبوع ولا كل أسبوعين نتلاقاو باش نعملوا البيلان، شنو هو الباهي شنو هو الخايب شنو اللي نحسنوا فين باش نقدموا، شنو هو l'objectif اللي احنا باش نوصلوا. une session en général elle va durer dans les 40 minutes. باش تقولوا لي علاش اخترت التوقيت هذا؟ هذه بالخبره نتاعي في العياده نلقى اللي 40 دقيقه يكونوا كافيين باش اللقاء نتاعنا ما يكونش ثقيل برشا، وسورتو اللي احنا باش معناتها باش نعاودوها. دونك لقاء واحد ما يكفيش، سي لا بريز معناتها لا بريز دو كونتاكت اللي تري انتريسون. وعلى بالكونتاكت الاولاني انا نجم وقتها نبني استراتيجي اللي باش نوصلوا بها للرياليزاسيون دو فوز اوبجيكتيف. دونك 40 مينوت ما يمنعنيش اني نجم نواصل اكثر، نجم نقعدوا ساعه ما يقلقنيش، لكن ابوبري بالاكسبيريونس 40 مينوت سي لارجمون سوفيزون. اي سورتو عندكم الوقت باش تحضروا سؤالاتكم، ولازم كل حصه تستفادوا منها بالسؤالات اللي تحبوا تلقيوها لي ديريكت. ما يلزمنيش انا نتحدث برشا، انا يلزمني نسمعكم برشا باش نجاوبكم على الحاجات اللي تحبوهم باش نكون متاقلمه على نمط الحياه نتاعكم بالذات. دونك جو فوز انفيت ا فيزيتي لو سيت، اعطيني رايكم شوفوه، اي رومارك تلقاوها قولوا لي عليها. بيان سور انا شفتها بعين احنا وانا وليكيب تكنيك شفناها بعين معناتها من الباك اوفيس. اعطيوني انتوما من الفرونت اوفيس شنو رايكم، اي نيزيتي با ان مي ليسي دي كومونتير اون با معناتها سوا في الفيديو هذيا سوا سور انستغرام سور فيسبوك. ومرحبا بكم الناس الكل.